هسه انا بيا حال؟ خليني اروح اشوف الباب وارجع لك. منو؟ انا. لا وسهلا، اهلا وسهلا. كلنا هلا. تفضل اخوي. الله يسلمك. لا اخوي. الله يهديك، هلا بيك. الله يسلمك اخوي، انا عندي وياك موضوع كلش مهم. عليك تنضم، على الله ما تنضم. اخوي، ايش بيك وجهك اصفر؟ يقول كاتل لك كتل، احكي لي. اقول لك اخوي علاء، ترى زوجتك ما مات الطفل ببطنها، لان انا شفتها. انت صدق تحكي؟ وين بيت مال خذاها؟ اخوي علاء اهدى، هم بصف بيت عمك ابو تيسير، اهل حسين الفرطوسي، بس اسال عليهم هم يدلونك، بس خويا لا تجيبني بالطاري.